السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه هذه. اذا في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا تمرين 16 من الدرس ديال نوسيون دو لا لوجيك. الوغ في هاد لي زيكزيرسيس، في هاد ليكزيرسيس 16 غادي نشوفوا لو ريزونمون ديدكتيف او ce qu'on appelle le raisonnement par des implications successives ولا نسميوه raisonnement direct. Alors, هاد لو ريزونمون هذا عندنا واحد دو كيسيون نطلب الناس يستعملوا هاد لو ريزونمون. يعني هذا كملاحظه ممكن نستعملوا هاد الريزونمون ديدكتيف. Alors هنا قال لي quel que soit x ou y appartenant à R, il est qu'un x supérieur à 2 ou y supérieur à 1 sur 3, alors 1 sur x plus 1 sur y compris entre 0 et 7 sur 2. هادشي إلا كان يعني x كبر من جوج و x و y كبر من واحد 3 فإن هاد لا فونكسيون هادشي هذا غادي يكون ما بين صفر و 7 ل 2. كيفاش غادي نديرو؟ إذا بالنسبة للسؤال الأول كيفاش غادي نديرو؟ غادي ناخدو بعدا ملي يكون عندنا كيسيون فيها كيلكو سوا نديرو سوا x y appartenant à R soit x y appartenant à R خدينا دو ريال و كنسيبوزيو الاولى وكنوصلو للثانيه. اون سيبوز كو دونك كنسيبوزيو الاولى هذا هو لو ريزونمون ديريكت. لو ريزونمون ديريكت كنسيبوزيو هادشي ونوصلو لهادشي. حيت علاش؟ حيت الا سيبوزينا هذا فري دون اون امبليكاسيون الا كانت الاولى فري الثانيه نيسيسيرمون خصها تكون فري. الوغ فاش تيعطونا نمونطريو اون امبليكاسيون بحال هكا كنسيبوزيو الاولى فري ونبينو نيسيسيرمون الثانيه حتى هي فري. حيت اون امبليكاسيون الا كانت الاولى فري الثانيه نيسيسيرمون خصها تكون فري. علاش كنسيبوزيو الاولى فري وما تنسيبوزيوش الاولى فوس؟ الا كانت الاولى فوس لامبليكاسيون توجور غتكون فري دونك مكاينش اشكال. الاشكال فين كاين؟ في لامبليكاسيون. يعني بغيتي تبين لامبليكاسيون فري باقي لك غير حاجه وحده. شنو هي؟ خصك تسيبوزي الاولى فري وتبين الثانيه نيسيسيرمون فري. اما الحاله الاخرى دائما فيريفي. الوغ بالنسبه لهاد الحاله هادي اون سيبوز هادشي هذا فري وكنبينو الثاني. هاد لو ريزونمون هذا تيتسمى ديدكتيف او هاد لو ريزونمون تيتسمى ريزونمون ديريكت ولا تيتسمى ريزونمون بار دي امبليكاسيون سكسيسيف. اون سيبوز كو دونك كنسيبوزيو هادشي هذا. On suppose que, chez l'eau, x supérieur à 2 et y supérieur ou égal à 1 sur 3. وشنو غادي نديرو؟ الصراحة إلا انطلقنا من هنا سيبوزينا هادشي وغير وصلنا لهادشي شنو غادي نديرو؟ نقدرو نمشيو بلا اون سيبوز نقدرو نخدمو ديريكتومون نطلقو من هنا نبقاو غادي نقدرو نديرو بحال هكا ماشي ضروري نكتبو اون سيبوز كو إلا بغينا نديرو هكا مثلا نقولو غادي نديرو شي مفرق نقدرو نخدمو ديزامبليكاسيون نبقاو غادي ديزامبليكاسيون اون بحال هكا ديزامبليكاسيون اون إلا كان x كبر من 2 et y supérieur à 1 sur 3 implique هادشي هذا implique غادي يعطينا غندير المقلوب. فاش ندير المقلوب هنا وندير المقلوب هنا شنو غادي يوقع لي الا درت المقلوب هنا؟ غيبقى لي 1 sur x غيقول لي كانت كبر من 2 غتولي صغار من 1 sur 2 غنقلبو الرمز. حيت فاش نديرو المقلوب كنقلبو الرمز. حاجه اخرى الا كان x كبر من 2 واخا دير المقلوب غيبقى كبر من 0. اي نفس الشيء بالنسبه للثانيه الا كان y supérieur à 1 sur 3 وقلبتي غادي يولي y inférieur ou égal 3 حيت كان y supérieur غيولي inférieur وبطبيعه الحال غيبقى ستريكتومون supérieur 0. فاش كدير المقلوب هنا 1 sur y فاش كدير المقلوب كيبقى بوزيتيف حيت y كان كبر من 1 3 فاش كدير المقلوب كيبقى كبر قطعا من 0. بالنسبه عندنا إلا درنا هادشي هذا امبليك هادشي ونبقاو غادي ديزامبليكاسيون سوسي امبليك. شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نجمعو الطرف هذا الطرف هذا 1 sur x plus 1 sur y. فاش تجمع واحد الجهه فيها سوبيريور سترايك واحد الجهه انفيريور و ايكال انفيريور سترايك واحد الجهه انفيريور و ايكال تعطيك انفيريور سترايك و 1 sur 2 plus 3 جمع طرف بطرف وهنا 0 plus 0. إذا امبليك هنا 0 وهادشي هذا هو اللي بغينا 1 sur x plus 1 sur y وهنا انفيريور سترايك. إلا وحدنا المقامات غنلقاو 7 على 2. إذا انطلقنا من الطرف الأول وصلنا للطرف الثاني
بحال سيبوزينا الطرف الاول فغي وصلنا للطرف الثاني حتى هو فغي، انطلقنا من الطرف الاول وصلنا للطرف الثاني. شنو كنقول دو غادي نبين داكشي دو الا كان اكس كبر من 2 y supérieur à 1 sur 3 alors هادشي غادي يعطيني 1 sur x plus 1 sur y inférieur strict 7 sur 2 و supérieur strict 0. فوالا دونك جاوبنا على السؤال الاول. اذا هذا الريزونمون ديالك كان دونك ساهل، يعني في هذه الحاله هذه ساهل. اذا يسوفي نطلق من لا بروبوزيسيون الاولى ونوصل لا بروبوزيسيون الثانيه. بالنسبه لا دوزيام كيسيون، لا دوزيام كيسيون هنا نفس الشيء، غادي عندنا اون امبليكاسيون قال لك مونطري بان هذا الشيء امبليكا هادشي هذا. الامبليكاسيون نحاولوا نستعملوا ريزونمون ديريكت، اما نورمالمون كاين اون امبليكاسيون كاين بزاف ديال الميثود ممكن نخدمو بريزونمون ديريكت، ممكن نستعملو لا كونترابوزي، ممكن نستعملو لو ريزونمون بار ابسورد. دونك كاين با مال دو ميثود pour montrer une application qui est vraie. بالنسبة للدوزيام اكزومبل نمسح هادشي. بالنسبة للدوزيام اكزومبل، دونك بالنسبة للدوزيام اكزومبل شنو غادي ندير؟ نفس الشيء غادي نسيبوزي هادشي هذا. بعدا ملي كيكون لا كيسيون فيها كيلكو سوا كنقول انا ناخذ واحد ا و بي، سوا A ou B appartenant à R. ندير هنا لي بارونتيز كاع ندير R au carré. خديت واحد دو ريال ونسيبوزيو الاولى ونوصلو للثانيه، نقدرو نكتبو اون سيبوز ونقدرو نشوف دي زامبليكاسيون. هنا من الاحسن ندير اون سيبوز. اون سيبوز باغ اكزومبل اون سيبوز que A au carré plus B au carré est égal à 1. On suppose que A au carré plus B au carré est égal à 1. Je nous la valeur absolue de A plus B supérieure ou égale à racine de 2. On a, donc il y a une valeur absolue de A plus B supérieure à racine de 2. نحسبوا au carré ديال هذا. On a, هذه مثال مثلا. On a, ou là je joue par les équivalences successives, les vrais. On a, donc حنا بغينا نبينو هذا. Ils montrent que, donc نكتبوها كاع. Ils montrent que نسيبوزيو الاولى ونبينو الثانيه. Ils montrent que نقدرو نكتبو بحال هكا. Ils montrent que هاد لا دوزيام A plus B supérieur racine de 2. فالوراسيون ديال هادشي كبر من racine de 2. يعني إلا خدينا واحد A و B كيحققو هاد الشرط الأول، الأو كاري ديال A plus أو كاري ديال B تساوي واحد، nécessairement فالوراسيون ديال A plus B supérieur à racine de 2. إذا كيفاش غادي نديرو هادي؟ سيبوزيها الأولى خصنا نبينو الثانية. دابا نبينو الثانية كاين بزاف ديال الطرق، كاين بزاف ديال لي ريزونمون تاعهم. ممكن نحسب الأو كاري ديال هذا وندير لا ديفيرونس، ممكن ندير بزاف ديال الطرق. نقدر مثلا نحسب الأو كاري ديال هذا وندير لا ديفيرونس، نقدر نمشي لزيكيفالونس سكسيسيف، نقدر ندير بزاف ديال الطرق. نقدر ندير الأو كاري ديال هذا وندير لا ديفيرونس. مزيان، الأو كاري يعني الأو كاري هذا ناقص الأو كاري هذا. On a A plus B au carré moins racine de 2 au carré égale. Donc, ممكن نمشي بهاد الطريقة au carré هذا ناقص au carré هذا، حيت هما جوجهم بوزيتيف، في عوض غادي نقارن هاد الشيء هذا مع racine de 2 نقارن au carré. علاش؟ هنا فاش غدير تلفا au carré الفالور ابسولي غتمشي، حيت صافي العدد راه بوزيتيف، غادي يبقى A au carré plus AB plus B au carré. واخا بلا ما دير الفالور ابسولي حيت أصلا بوزيتيف، يعني الفالور ابسولي فاش كترفع au carré كتمشي. هنا racine de 2 غتعطينا هي 2. وشنو غادي يوقع لنا؟ هنا موان 2 دونك عندك ا بي غادي نخليه ا بي، وهاد ا او كاري بلس بي او كاري بلس هادي غادي ندير هي 2 ا بي، وهادي غنعوضها بواحد، دونك هادي هي بلس 1 موان 2. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ 2 ا بي وهادي هي موان زان، وهاد موان زان نعاود نعوضها، دونك هي ا بي هنا موان زان نعاود، يعني 1 موان 2 هي موان زان. الموان زان الفكره هو نعاود نعوضها بأ او كاري بلس بي او كاري. علاش؟ انا نقول لكم هنا علاش كنقلبو، بارفوا تكون الفكره كنفهموها حتى يعني كنقربوا للجواب. الوغ هنا شنو غنحاولوا نديرو؟ اذا 2 ا بي ناقص ا او كاري بلس بي او كاري هي ا او كاري هي ناقص ا او كاري بلس 2 ا بي موان بي او كاري. علاش عوضنا هاد الموان زان؟ حيت خصنا حنا نبينو هادشي. الا درنا باغ اكزومبل العدد الكبير هنا باردون العكس، هنا انفيريور او ايكال،
الا درنا العدد الصغير ناقص العدد الكبير خصو في الاخر يكون نيجاتيف. وكيفاش غادي ندير نبين نيجاتيف؟ غنحسب ثاني على العدد الاوكاري ناقص هذا العدد الاوكاري. خصني في الاخر نبين هادشي اللي غادي نلقى، يعني حدي هنا خصني نبين هادشي نيجاتيف. ولكن باش نبين هادشي نيجاتيف او بي ابارتيال ان ما عندي حتى شي، يعني ما عرفتش المعلومه اللي عندي هي هادي، غادي نحاول نضيف هاد المعلومه هادي. اذا هاد الموازنه هادي غنرجع نعوضها او كاري بلس بي او كاري. علاش؟ كنحاول ندير ليدونتيتي روماركابل. دونك دائما فاش كيكون عندي اكسبرسيون بحال هكا فيها المجاهيل كنحاول نقلب على ايدونتيتي روماركابل. دونك هنا فاش عوضت هاد الموازنه لقيتها هي موان ا او كاري موان بي او كاري. الا عملتي بموان غتبقى لك ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. اذا فينالمون غادينا هي موان ا موان بي لو تو او كاري. اذا حسبنا هاد الاو كاري هذا ناقص هذا لقيناه نيجاتيف. دونك فاش نحسبوا هاد الاو كاري ناقص او كاري كنقولوا نيجاتيف، يعني الاول صغار من الثاني ا بلس بي لو تو او كاري صغار من راسين دو 2 لو تو او كاري. دو اولا دونك الا كان هذا العدد هذا او كاري صغار من العدد او كاري نحيدو دابا الاو كاري. اذا غيبقى الفالور صحيح بوزيتيف صغار من راسين دو 2. داكشي اللي كان خصنا نبينو. دو لو ريزولتا. دو لو ريزولتا. الوغ في كان هذا السؤال اذا قلنا هو نطلقو من الطرف الاول ونوصلو للطرف الثاني، يعني سيبوزون هادي ونبينو راسين الفالور سو ا بلس بي انفيريور دو راسين دو 2. هنا بطبيعه الحال فاش كنكونو كنبينو هادي ممكن نستعملو المعلومه ديال ا او كاري بلس بي او كاري ايكال 1. دونك شنو درنا؟ درنا الاو كاري ديال هذا ناقص او كاري ديال هذا، حاولنا حسبنا فاش وصلنا هنا هاد 1 حاولنا نعوضوها ب ا او كاري بلس بي او كاري، ومن بعد حاولنا نقلبو على ايدونتيتي رومارك. فاش تبان لك هنا ناقص وهنا زائد هنا ناقص تعمل بهاد ناقص هادي غتبقى لك ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. وهنا نعطيك مستبقه هامه اللي معروفه نورمالمون كلشي عارفها، دونك هي ا موان بي لو تو او كاري. اذا هذا الشيء نيجاتيف، يعني الفالور سو ا بلس بي لو تو او كاري صغار راسين دو 2 او كاري. Et par suite, valeur sur a plus b inférieur à racine de 2. Et donc, بينا داكشي اللي كنا باغيين نبينو. كنا هنا يمونطرون هادشي هذا، وهنا بينا داكشي اللي باغيين نبينو. دو لو ريزولتا، يعني راني جاوبت على السؤال ديالي. إذا هو هذا لو ريزولمون ديريكت. دونك كنسيبوزي لا بروميير بروبوزيسيون وكنبين لا دوزيام. هنا فاش نسيبوزيو لا بروميير ونبينو لا دوزيام كيفاش نديرو؟ سوا on passe par des implications successives كنبقى غادي لي زامبليكاسيون هادي امبليك هادي امبليك هادي امبليك هادي حتى كيعطيني داكشي اللي باغي في الاخر. سوا كنمشي باغ اكزومبل كنسيبوزي الاولى كنبقى خدام على الثانيه ندير لا ديفيرونس ندير بزاف ديال الحوايج. هنا كمان ممكن نمشي باغ لي زيكيفالونس سكسيسيف، يعني هادي صغار من هادي نرفع او كاري نبقى غادي لي زيكيفالونس سكسيسيف باش نبين هادي غير باش نبين هادي. Alors merci de votre attention. partagez مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما وباش تشجعوني انا على هذا العمل هذا ونكمل في الطريق. ميرسي. you